بص يا سيدي، بصرف النظر عن الضحك والهزار اللي عمالين نهزروا على الميديا، تعالوا نتكلم جد شويه. ليه لا ما نكسبش ريال مدريد؟ وليه ما يبقاش هدفنا الفوز بالبطوله؟ طبعا كله هيقول لي ايه يا عم انت مجنون، ايه يا عم اللي بتقوله ده؟ بطولة ايه يا عمنا؟ واحد الله كده في قلبك. انا عارف ان هم مش كلمتين هنقولهم كده والسلام يا عم، انا عارف ان في فرق في اللياقه والثقافه وعقليات اللاعبين والقوه البدنيه والمبالغ الماليه اللي بياخدوها الكبيره جدا، اللي اعلى من النادي الاهلي بكتير. بس انا حاسبها حسبه تاني بسيطه جدا جدا، وده كلام المفروض لعيبه الاهلي تكون عارفاه. 11 ضد 11، موت نفسك على الكوره. هي فرصه وجات لك لحد عندك. انت لعبت قدام بايرن ماتش كل الزملكاويه وكل الناس اللي هي اصلا نفسها وامنيه حياتها تروح تلعب ماتش زي ده كانت بتتريق على واحد زي محمد هاني اللي حط الفونسو ديفيس في جيبه وقلبه وما بقاش حد عارف يعدي منه. حرفيا علمهم الادب. فعادي ممكن يحط فينيسيوس في جيبه ويحط اي راجل جاي ناحيته في جيبه عادي. محمد هاني من اكتر اللعيبه الفتره اللي فاتت اللي فعلا بيشتغل على نفسه جدا، وفعلا الانتقادات اللي على الميديا كلها اتقلبت وما احبطتوش، خلته فعلا يشتغل على نفسه وبقى راجل قد المسؤوليه يقدر يسد مكانه ب 100 راجل. والكلام ده متوجه للاعيبتنا، لعيبه الاهلي الرجاله. انتوا هتلعبوا 11 وانتوا 11، موت نفسك على الكوره. موت على الكوره. عايزين مقاتل في الملعب مش عايزين لاعب. هي مجرد 90 دقيقه. موت نفسك على الكوره وعايزين نشوف هيركليز اللي جواك، طلع مازنجر اللي جواك. والاهم من كل ده انك لازم تكون مؤمن من جواك انك لازم تفوز. شوف قد ايه مستنيينك، زي ما كنا مستنيين المغرب ترجع بكاس العالم. المغرب النهارده بتشجعك، الجزائر بتشجعك، السعوديه كله بيشجعك، دول العرب كلها بتشجعك انت والهلال السعودي، بحيث انكم تعملوا انجاز جديد. الفرصه دي مش هتجيلك كتير. العالم كله هيكتب عنك ويبص عليك، مش هيقول ان احنا كسبناهم قبل كده مباراه وديه بس. شوف حواليك كان فيهم مين ومين ومين. كنا بنلاعب اساطير الكوره فعلا. التاريخ هيعيش سنين كتير واجيال هتتكلم عنكم وهتتفرج عليكم بعد ما تبطلوا. زي ما احنا دلوقتي بنشوف مباريات قديمه الاساطير جوه النادي الاهلي، وانتوا كمان اساطير. انتوا الفرحه اللي حيلتنا دلوقتي واملنا فيكم كبير. افتكروا منتخب المغرب عمل ايه في كاس العالم وكام مليون عربي كان بيشجعه. 431 مليون عربي كان بيشجعه. اعتقد ان تقريبا نفس الرقم ده بيشجعكم الا الزملكاويه. احنا واثقين فيكم وعارفين ان انتوا قدها وقدود وان انتوا رجاله. واخر كلمتين حابب اقولهم الاخوه الزملكاويه اللي عمالين يزيدوا على الفيسبوك وفي كل المواقع بتاعت الميديا، يعني بيقول لك هتخسر من ريال مدريد يا اسطى. طب وايه المشكله؟ هي دي الخسائر ولا بلاش؟ مش هفضل قاعد في 100 بيزو بتاعتكم دي. سلام عليكم.